نغتنم هذه الفرصة باش نهنئ الفريق الوطني ونهنئ كذلك الطاقم الفني والمشرفين عليه، كما نهنئ كذلك كل الجزائريين والجزائريات بهذا الفوز هذا 5-0 في النصف النهائي. هذا إن دل على شيء إنما يدل على قوة الفريق الوطني، الحضور كذلك الجماهيري الكبير اللي كان في ملعب ميلود هدفي.